الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وذرياته وأهل بيته أجمعين، أما بعد. فيا أيها الإخوة المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن الله تعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وأوصيكم ونفسي بالاعتصام بحبل الله، فإن الله تعالى يقول: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. فيا أيها الإخوة المسلمون، إن هذا الدين لم يصل إلينا كأمر سائغ سهل، بل إنما وصل إلينا بتحمل المشاق ومعاناة الشدائد في سبيل الله. فإن رسولنا صلى الله عليه وسلم تحمل المصائب في سبيل هذا الدين، وكذلك الصحابة الكرام رضوان الله عليهم أجمعين تحملوا كل نوع من أنواع المصائب في إيصال هذا الدين إلينا. وكذلك علماؤنا في كل عصر من العصور وفي كل دهر من الدهور تحملوا المشاق. فإن الإمام مالك رحمه الله تحمل المشاق في هذا الدين، فتم خلع كتفه. وكذلك تحمل المشاق الإمام أبي حنيفة رحمه الله، فضرب بالسوط بيد ابن هبيرة. وكذلك الإمام أحمد رحمه الله تحمل المشاق وحبس لأكثر من سنتين في مسألة خلق القرآن، وضرب أكثر من 30 سوطا في هذا الدين. وإن الإمام أحمد رحمه الله في سبيل هذا الدين تحمل المشاق حينما العلماء والصلحاء في عصره سلكوا مسلك الخلافة العباسية، ولكن الإمام أحمد رحمه الله تحمل المشاق واتخذ موقفا صحيحا إسلاميا، وهو أن القرآن الكريم ليس بخلق الله، بل إنما هو كلام الله. وجاء في رواية أن الإمام أحمد رحمه الله كان يدعو لأبي الهيثم، فكان يقول: رحم الله أبا الهيثم وغفر الله له. وكان يكثر من هذا الدعاء. فمرة سأله ابنه عبد الله بن أحمد رحمه الله وقال: من هذا يا أبي؟ وإنك تكثر له الدعاء. فقال: ألا تعرفه؟ قال: لا. قال: إنما أخرجت من السجن لضرب السوط، فأخذ بثوبي من الخلف وقال: أيها الإمام، إنني ضربت أكثر من 18,000 صوت بالتفاريق للدنيا الدنية، وإنك تضرب لدين الله، فاصبر واستقم. فيقول الإمام أحمد رحمه الله: إنني تشجعت بهذا القول، وإنما صبرت. وإن هذا السارق يشجع الإمام أحمد رحمه الله، فالإمام أحمد رحمه الله يتشجع بقوله حينما أخرج الإمام أحمد رحمه الله من السجن وذهب إلى بيته فعالج جراحه لمدة، ثم تذكر ذلك فسأل عنه فأخبر أنه مات، فذهب يزور قبره ودعا له، ثم رآه في المنام وقال: ما فعل بك ربك؟ قال: غفر لي لأني نصحته. ويا أيها الإخوة المسلمون، إن علماءنا تحملوا المشقة
في كل عصر من العصور. وإن هذا الدين ينتظر منا التضحيات، وإن هذا الدين ينتظر منا تحمل المشاقة في هذا الدين، وإننا نظن أن هذا الدين لا يحتاج إلى التضحيات ولا يحتاج إلى المشاق ولا يحتاج إلى المعاناة. لا، إن هذا الدين وصل إلينا بتحمل المشاق وسيبقى فينا بتحمل المشاق. فالذي متهيئ وجاهز لتحمل المشاق إنه سيبقى على دينه، والذي لا يستطيع أن يتحمل المشاق في هذا الدين فهذا الدين لا صلة له به، فهذا الدين يتركه تركا باتا، يتركه تركا كاملا. ويا أيها الإخوة المسلمون، تهيئوا لتحمل المشاق في سبيل الله، والعالم ينظر والعالم يرى بأم عينه أن الذين تحملوا المشاق في هذا الدين قد قامت لهم دولة، وأن الذين تحملوا المشاق لهذا الدين قد حصلت لهم صولة وجولة، قد حصلت لهم كلمة مسموعة في العالم كله، حتى أن القوات التي تظن أنها أكبر قوة في العالم تخضع أمام التضحيات الباهظات التي تم تقديمها في سبيل هذا الدين. فعلينا أن نقدم التضحيات في سبيل هذا الدين، فعلينا أن نصبر على الأذى من المشركين والكفار ومن أعداء الإسلام. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، واستغفروه إنه الغفور الرحيم.